غزة تحترق والعرب نائمون. يا أمة الإسلام، أما آن لكم أن تستيقظوا؟ أما ترون ما يجري في غزة؟ تهدم البيوت فوق رؤوس ساكنيها، ويذبح الأطفال في أحضان أمهاتهم، تغتصب الأرض ويحاصر الجياع، وتزهق الأرواح بلا ذنب وجريمة إلا أن يقولوا ربنا الله، فهذا ذنبهم. تصرخ الغزة فلا مجيب، وتستغيث فلا مغيث. والعرب يا للأسى وللأسف الشديد إنهم في سبات عميق، غارقون في صمت مخزن، يقدمون التريليونات لأعداء الأمة، لمن نكسوا راية الحق وأشعلوا نيران الفتن في جميع البلدان الإسلامية، وأراقوا دماء الأبرياء. أين نخوتكم يا عرب؟ أين حميتكم يا أهل الخليج؟ أين غيرتكم على الدين والعرض والمقدسات؟ أما رأيتم كيف يحرق المصحف أمام أنظاركم؟ أما سمعتم أنين الثكالى وبكاء اليتامى؟ تصرخ الثكالى والله وأنتم تجعلون أصابعكم في آذانكم، كأن الآذان صماء والقلوب قاسية والضمائر ميتة، والله ميتة. كيف تقدمون الأموال لمن يدمر إخوانكم ويحارب دينكم ويقتل نساءكم بغير ذنب؟ يا أهل الخليج، أخبروني، أهذا جزاء الإسلام الذي قد أكرمكم وأعزكم وأشرفكم من جميع العالم؟ أهذا وفاؤكم لدماء الصحابة والتابعين؟ وإني أقسم والله سيأتي الأوان وستندمون، والله ستندمون. أين الأخوة الإسلامية؟ وأخيرا أقول، نحن لسنا من العرب، ولكن للأسف الشديد نحن نستحيي مما قدمتم من الأموال الباهرة لأعداء الأمة، ولا تشعرون شيئا بما يحدث في غزة. ستندمون والله ستندمون.